السلام عليكم. اذا بالنسبه لي فونكسيون اللي غادي نشوفو اليوم، عندنا اول فونكسيون هي لا فونكسيون كونكاتينير او لا اند. دونك ملي تندير ايغال كونكاتينير مثلا ادريس دو بوين فيرغول age je ferme la parenthèse entrée. دونك تعطيني ادريس اي age. نقدر نستعمل هنا اسباس تندير اونتر غيومي باش نقدر نزيد اسباس بيناتهم، نفرق بيناتهم. اولا بنفس الطريقه تندير ايغال لا ريفيرونس دو لا بروميير سيلول اند اسباس اونتر غيومي لو بغيت نزيد الاسباس اند لا ريفيرونس دو لا دوزيام سيلول اونتري. فوالا وتعطيني هذاك لو تكست. دونك تتجمع ما بين le contenu de deux cellules différentes. Majuscule et minuscule. مثلا عندي هاد لو تكست هذا بغيت نرجعو majuscule égal majuscule، يا اما تنكتب مثلا تكست ندير اكزومبل. دونك خصني نديرو ديما اونتر غيومي. فوالا دونك ها هو majuscule. سينون تندير référence بلاصة ما نكتب هذاك لو تكست تندير référence de la cellule entrée. ها هي تتكتب لي هاد ادريس اج كتبتها لي اون ماجيسكول. دابا الا كان عندي تكست اون ماجيسكول ها هو، باش نقدر نرجعو مينيسكول مثلا تندير ايغال مينيسكول اونتر بارونتيز، يا اما تنكتب مثلا واحد لو تكست هنا. دونك تنكتبها مثلا هكا هوب تترجع مينيسكول. سينون لا ريفيرونس دو لا سيلول مثلا هادي اونتري ك 11 ها هي تترجع minuscule. Voilà, donc حاجة أخرى NB. NB كنا شفنا NB وشفنا نديرهم هنا NB val وشفنا NB C. إذا NB باش إلا كانوا عندي دي نومبر تعطيني لي نومبر. نعطو إكزومبل مثلا ندير هنا 12 تكست 15. ندير هنا دات. مزيان غادي نسيليكسيوني هادو وندير لهم هكا ونجي. اذا ان بي تندير هنا ايغال ان بي ريفيرونس ولا لا بلاج دو سيلول ها هي جو فيرم لا بارونتيز. دونك تعطيني 3. دونك 1 2 3. دونك التكست هنا ما حسباتهاش. على عكس ان بي فال تعطيني لي سيلول كي نو سون با فيد، يعني كيما كان فيها كيلكو سوا فالور نومبر تكست اللي كان فيها. دونك تعطيني غير ما تكونش هذيك لا سيلول او هذيك الخانه خاويه. ايغال ان بي فال تنعطيها لا بلاج دو سيلول جو فيرم لا بارونتيز اونتري. فوالا تعطيني 4 1 2 3 4. مزيان. الا جيت دابا لاحظوا هذيك ان بي و ان بي فال، الا حيت مثلا هذه اونتري بجوجهم نقصوا، اذا وحده خاويه راه عندهم هذه هي لا بلاج دو سيلول، اذا وحده خاويه راه ما تيحسبوهاش. ان بي قبل ما نشوفوا ان بي سي غنشوف ان بي ايغال ان بي فيد. اون سيليكسيوني جو فيرم لا بارونتيز. دونك هنا عطاتني واحد حيت وحده هي اللي خاويه. الا حيدت مثلا هذه ندير اونطري غتعطيني جوج اللي خاويين. دونك كتحسب ليا لي سيلول كي سون فيد. ان بي سي ان بي سي غنطبقوها على هادو اللي عندي هنا. مثلا الا جينا هنا عندي ناديه معاوده 3 د المرات. مزيان. كوتيزاسيون ديالها 200 1100.
الا جيت هنا غادي ندير ايغال ان بي سي، ها هي، بمعنى غادي يحسب ليا لو نومبر دو بيرسون اللي عندهم في لو برينون نادية. دونك هنا تنعطي لا بلاج، ها هو دو بوين فيرغول، و تنعطي لو كريتير و تنديرها اونتر بارونتيز نادية entre parenthèses, je ferme, entre guillemets, pardon, je ferme la parenthèse, entrée, plage de cellules, pardon, نادا ماشي نادية، نادا. دونك إلا لاحظتو راه عطاني زيرو حيت مكايناش تما نادية. دونك غادي ندير نادا انتري، تيعطيني هنا 4. 4 صافي دير كاينة في شي بلاصة أخرى. وي ها هي 4. مزيان. دونك ان بي سي اللي هي تتقول له يحسب لي هذاك لو نومبر، ولكن هنا كاين واحد لو كريتير، عطينا واحد الشرط اللي هو تنقلبوا على نادا. دونك هنا تيعطيني 4، صافي دير كو نادا اكزيست 4 فوا. مزيان. شفنا تاني. دونك هذه بالنسبه ل سي. شفنا تاني somme سي. somme سي. دونك somme باينه بمعنى تنحسب لو توتال لا somme، ولكن هنا عطينا واحد الشرط، واحد لو كريتير. غادي نقولوا ليه مثلا تحسب لنا المجموع لا somme ديال الكوتيزاسيون ديال الناس اللي عندهم مثلا اكثر من 18 سنه. اذا هنا تندير somme سي، تندير لا بلاج دو كريتير، يعني فين كاين لو كريتير، فين كاين الشرط، كاين في لاج. حنا لاج بغينا الناس اللي عندهم اكثر من 18 سنه. دونك غادي ندير غير هاد لا بلاج هادي. من بعد كنجي لو كريتير، شنو هو الشرط؟ اكبر من 18، بمعنى 18 راه ما داخلاش، ما يحسبهاش. سينو خصني ندير اكبر تساوي على هاد الشكل هذا، اكبر تساوي. اذا هنا ما درناش تساوي. ensuite somme plage، بمعنى لا بلاج دو سيلول اللي غيدير فيها لا سوم، اللي غيحسب المجموع ديالهم. اذا كنهضروا هنا على كوتيزاسيون. جو فيرم لا بارونتيز، اوب، هاد اكبر من 18 خصني نديرها اونتر غيومي، ها هي. مزيان. واش ندير اونتري، فوالا. دونك عطاني 1550. غادي نتاكدوا، غنحيد هاد لا ميزون فورم هادي ونتاكدوا نشوفوا الناس اللي عندهم اكثر من 18. عندي هذا، عندي هذا، وهذا. اذا هادو هما اللي عندهم اكثر من 18. نحسبوا المجموع 100 200 300 1300 1350 1300 زائد 200 500. اذا 1550 هي اللي عطاني هنا. اذا هادوك الناس اللي عندهم اكثر من 18 سنه عطاني المجموع ديال الكوتيزاسيون اللي عندهم اللي هو 1550. مزيان. الا جيت هنا ودرت او تساوي، نزيد هنا تساوي، اكبر او تساوي بمعنى 18 راه محسوبه. دونك هنا ما كاين حتى شي واحد عنده 18، خلاها 1550. الا جيت مثلا هذا عطيته 18، اذا هنا غادي يزيد 50 اللي غتولي 1600. كنرجع لهنا واحد ليكزارسيس اخر، ان اوتر اكزامبل. مثلا هنا ايغال، بالنسبه للمونطون قلنا تنديرو prix unitaire fois la quantité، poignée de recopie، ها هي. مزيان. بغيت ندير هنا واحد لا ماسك دو سيزي. اذا هنا تنسيليكسيوني لا سيلول، تنمشي ديما في اكاي، نومبر، هنا تنلقى ستاندار، نومبر، مونيتير، اتسيتيرا. دونك حنا غنديرو هنا مونيتير. هنا تنختار نومبر دو شيفر ابري لا فيرغول، شحال من رقم مورا الفاصله، نخليوها مثلا 2. هنا لو سيمبول نخليها اورو، ولا نديرو درهم ماروكان. دونك هاد وندير اوكي. هنا تيعطيني هاد دياز، حيت ليسباس ما كافيش، نحاول نكبر. مزيان. فوالا. دونك 5000 كانت 5000، دابا 5000 فاصلة 00 ماروكان
درهم. مزيان. هنا تيقول لي الرميز اللي هو التخفيض بالنسبه لهاد لي طابل عندها الرميز رقم 1، وهنا تيقول لنا الرميز الكود رقم 1 راه هي 1%، رقم 2 راه هي 2%. لي شيز عطاها 2%، اذا خصنا نعطيهم واحد لا فونكسيون باش يحسب اوتوماتيكمون الرميز. اذا تنستخدموا فونكسيون سي. دونك ايغال سي. قلنا بالنسبه ل سي راه شنو تتكون فيها؟ ايغال، ما نديرش ايغال سي. شنو تيكون كونديسيون شرط دو بوين فيرغول سي فغي، بمعنى الا تحقق داك الشرط. ها شنو كندير؟ سينون سي فو، وإلا ما تحققش هذاك الشرط تندير. اذا كونديسيون شرط، هنا حسن تندير لا كونديسيون ديالي الشرط، وإلا تحقق هذا الشرط ها شنو خصو يدار، وإلا ما تحققش هذاك الشرط ها شنو خصو يدار. اذا تيكونوا فيها تما 3 زومبلاسمون. احنا غنشوفوها هنا، غنطبقوها دابا. ايغال سي. اذا هنا شنو هي لا كونديسيون؟ شنو هو الشرط؟ تيقول لنا هنا في كود غوميز الا كانت فيها 1، الا كانت كتساوي 1، اذا هذا هو الشرط. الا كانت كتساوي 1 دو بوين فيرغول اشنو خصني تعطى ليها؟ 1%. او لا، هنا خصنا نحسبوا الرميز. اذا غادي ندير مونطون فوا 1%. داكوغ. سينون بمعنى الا ما كانش فيها، الا ما كانت كتساوي 1 راه غتساوي 2، اذا غادي يعطيها 2%. اذا غادي يدير مونطون فوا 2%، اولا نكتب 0.02. جو فيرم لي بارونتيز. فوالا تيعطيك هنا 1% ديال 5000 هي 50. مزيان. هنا نقدر ندير ثاني هذاك الماسك دو سيزي، نقدر نديرها مونيتير ولا كونطابيليتي، بحال سي لا ميم شوز. نديرو مونيتير. دونك توجور ماروكان درهم. اوكي، ها هي وتنزل. فوالا. دونك تنقول له الا كان في اف 8 الا كانت كتساوي 1 راه غتحسب مونطون غضربو في 1%. سينون بمعنى الا ما كانش فيها 1 راه غضربو في 2%. فوالا. دابا الا عندي هاد الرميز بواحد الطريقه اخرى، بغيت نحسبو بواحد، نخلو هادي باش نشوفو واش غيخرجوا لنا نفس الشيء ولا لا. نجي لهنا ونحسبو بطريقه اخرى. عطاوها ليا هنا وقال لي نستخدم هادو اللي هنا، ولكن لا، هذا شرط اخر. اذا راه ماشي نفس الحاجه. هنا شرط اخر. هنا شنو تيقول لي في لا كونديسيون؟ الا كان اكبر من 10000 لو مونطون. هنا الكريتير هو المونطون، ماشيش على حساب لو كود دو روميز. هنا لو مونطون الا كان اكبر من 10000 راه تنعطيه 1%، والا كان اقل من 10000 راه تنعطيه 2% مثلا. اذا تندير دائما لا فونكسيون سي. سي اش شنو هي لا كونديسيون؟ لو مونطون شنو خصو يكون؟ خصو يكون اكبر من 10000 موان، عندي تما موان او ايغال. اذا هنا تندير اصغر او تساوي. الا كان اصغر او تساوي 10000 ها هي، هذا هو الشرط. اذا الا كان اصغر موان او ايغال 10000، الا كان اصغر او يساوي 10000، اذا هنا خصني نعطيه 1%. بمعنى تندير هذيك لاكاز نيت ديال لو مونطون نضربها في 1% باش تعطيني قيمه ديال التخفيض. مزيان. سينو الا ما كانتش فيها اصغر من 10000 اذا غادي تكون اكبر من 10000، بمعنى غادي يعطيها 2%. ولكن هنا ما نكتبش 1%، عطاوه ليا هنا وندير مضروبه في هذه. اذا لو مونطون مضروبه في هذه. مزيان. شنو المشكل اللي غادي يوقع؟ هي ملي غندير لا غوكوبي دو فورمول في الخانه الاولى ديال لي طابل هنا غتحسب ليا 1% اللي هي بي جوج، ياك؟ في لي شيز ما غاديش تحسب ليا بي جوج، غادي تنزلها لبي 3.
اذا غتحسب ليا 2%. في لي زارموار غتنزل ليا البي 4 او بي 4 فيد، اذا ما تعطيني حتى شي فالور تما. اذا هنا كاين مشكل، دونك هنا خصني فيكسي هاد 1%، بمعنى تنقول له ديما هنا دير بي 2. دونك هنا باش نفيكسيها تندير لا توش اف 4، تتعطيني دولار قبل من 2 دولار قبل من بي، بمعنى تنفيكسي لا ليني اي لا كولون. مزيان. سينو نكملو. سينو راه لو مونطون غادي يكون 2%، بمعنى او 7 فوا بي 3. فوالا، وهنا تنفيكسي تاني، يا اما تنجي قبل منها وتندير دولار على هذا الشكل هذا، ونجي قبل من بي وندير دولار من الكلافي، راه كاين على اليسار ديال لا توش اونطري. سينون راه تندير اف 4، هذوك لي توش دو فونكسيون اللي كاينين الفوق ديال الكلافي اف 1 اف 2 اف 3، دونك تندير اف 4 اوتوماتيكمون تيعطيني. مزيان. جو فيرم لا بارونتيز، دونك نعاود نتاكد من لا فورمول ديالي. او 7 si E7 est moins ou égal 10 000, راه تندير لو مونطون اللي هو E7 fois B2. sinon راه تندير لو مونطون اللي هو E7 fois B3 اونطري. مزيان. علاش؟ لان هنا 1%، 1% اللي كنا عطينا حتى هنا 1%. مزيان. غنجي دابا ندير recopie de formule. فوالا. مزيان. اذا هذا اقل من 5000 راه كنا عطينا حتى في كود روميز عطيناه 1%، راه 50 50. هنا عندي هنا اكبر من 10000 اللي هي 2%، نفس الشيء اللي كنا عطيناه 2%، اذا خرجوا لنا بحال بحال. هذا اصغر من 10000، اذا في الطابلو هنا عطينا 1%، اذا خرجت لنا 90، ولكن فاش حسبنا بالطريقه الاولى كنا عطينا 2%، اذا خرجت لنا 180. نفس الشيء هنا في 1% خرجت لنا 225، ولكن هنا 22500 راها اكبر بلس، اذا عطيناها 2%، اذا اللي هي 450. مزيان. غنعاود نشرح الطريقه ديال ماسك دو سيزي. دونك هنا تندير مونيتير ماد ماروكان درهم. اوكي. فوالا. دونك هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. اتمنى يكون كلشي واضح، ومع السلامه.